في وقت من الأوقات كامل الدنيا حبست وتفرقت بين زوج هدرات. كاين اللي قال خلاصت عليه، وكاين اللي قال راهو غير يتمشى. واحد ما قدر يفهم واش راهو يصرى في راس الساحر اللي خلى أنوار مانشستر وراح يفتش على شمس واحد أخرى في جدة. الحكاية ما كانتش مجرد انتقال من نادي لنادي، كانت لغز كبير خلى الصحافة العالمية والجزائرية تغلي. واش جاب بطل أوروبا لآسيا؟ واش جاب اللي قهر كبار البريمير ليج لملاعب القارة الصفراء؟ واليوم وبعد ما سكتت كامل الأصوات وخلاص الصداع، بان الخيط الأبيض من الأسود، والجواب جاء فوق المنصة. وين وقف رياض وعنق الكاس الغالية، كاس النخبة لأمم آسيا. هذيك اللحظة اللي خلت بزاف ناس تعاود حساباتها وترجع تشوف شكون هو رياض محرز الحقيقي، اللي ما يروح لبلاصة غير إذا كانت فيها ريحة التتويج والذهب. حكاية بطل عرف كيفاش يقلب الطابلة على الجميع في الوقت اللي ظنوا فيه باللي السحر تاعو طفى. الرحلة بدأت بصدمة. نهار اللي سينيا رياض مع الأهلي السعودي، بزاف قالوا هذه هي النهاية، محرز راح يخلص كاريرته في الراحة. بصح اللي يعرف طبيعة ولد صرصال يعرف باللي الرغبة في الفوز راهي تجري في دمه كيما الدم اللي يجري في عروقنا. من النهار الأول في قلعة الكؤوس كان الضغط عليه كبير، كل تمريرة ميزانية، كل كنترول لازم يكون مثالي، والجمهور ما يرحمش. بصح رياض كان هادي، كان يبني في حاجة كبيرة، كان يستنى في اللحظة اللي يوري فيها للعالم باللي المستوى العالي ما عندوش علاقة بالجغرافيا بل بالعقلية. وهذيك العقلية هي اللي خلاته يتأقلم مع حرارة الجو ومع رتم اللعب اللي يتبدل ومع القوة البدنية تاع الأندية الآسيوية اللي ما تخاف من حتى اسم. رياض عرف باللي باش يربح القلوب لازم يربح الكؤوس، وهذاك واش كان يخطط ليه في صمت بعيد على ضجيج السوشيال ميديا اللي ما حستش واش راهو يطيب في الكوزينة تاع حروز. كأس النخبة الآسيا ما كانتش سهلة، كانت حرب تكتيكية وبدنية بين كبار القارة، من اليابان لكوريا لقطر. كل ماتش كان فخ وكل منافس كان يحب يطيح برياض محرز. بصح الساحر الجزائري كان عنده راي آخر، في كل دور كان يبين باللي السم في الركابي وماشي في اللسان. شفنا التمريرات اللي تكسر الخطوط، وشفنا المراوغات اللي خلات المدافعين يدوروا حول رواحهم، والأهم من هذا كامل شفنا القائد اللي يعرف كيفاش يسير الماتش في اللحظات الصعبة. محرز ما كانش يلعب وحده، كان يحرك في الفريق كامل كيما المايسترو، وهذه هي الميزة اللي خلته يفرق على أي لاعب آخر. الخبرة على الميادين الأوروبية جابها معاه لآسيا وصباها كامل في مصلحة الأهلي باش يوصل للنهائي اللي كان يستنى فيه الشعب الجزائري كامل قبل السعودي. الجمهور الجزائري كان يتبع بالدقيقة والثانية، المقاهي في باب الواد، في وهران، في قسنطينة، كامل كانوا يغليوا، لأنه نجاح رياض هو نجاح لكل جزائري. احنا اللي عرفناه طفل صغير في لوهافر وشفناه يرفع البريمير ليج مع ليستر والسيتي ما قدرناش نتقبلوا فكرة انه يخرج من الباب الضيق، ولهذا كان التتويج بآسيا رد اعتبار لينا وليه. الوقفة تاعو فوق المنصة وهو لابس الميدالية الذهبية ورافع الكاس الغالية كانت رسالة قوية لكل واحد شكك في قدراته. رياض بين باللي الذهب ما يصديش وباللي وين يتحط يخلي البصمة تاعو. هذه الكاس خلت اسم محرز يدخل التاريخ من باب واسع كواحد من القلائل اللي قدروا يجمعوا بين المجد في أوروبا والمجد في آسيا، وهذه حاجة ما يديرها غير الكبار بزاف. الحقيقة هي أنه محرز في هذه البطولة لعب دور المربي والمحفز. شفنا كيفاش كان يهضر مع اللاعبين الصغار، كيفاش كان يمتص الضغط على المدرب، وكيفاش كان يخرج السحر تاعو في الوقت اللي الفريق يحتاج فيه الديكليك. الفينال كان عبارة عن لوحة فنية رسمها رياض برجليه، لمسات خفيفة، رؤية ثاقبة، وبرودة دم تخليك تحير، هل هذا بنادم ولا روبو مبرمج على الرباح؟ التتويج هذا رجع الهيبة للاعب الجزائري في الدوريات العربية والأسيوية، وبين باللي المحترف الحقيقي هو اللي يمد كلش مهما كان القميص اللي لابسه. محرز ما راحش للسعودية باش يبرونز، راح باش يكتب فصل جديد في كتاب الأساطير، وفصل آسيا اليوم راهو مكتوب بحروف من ذهب خالص، والناس اللي كانت تضحك في البداية راهي اليوم تصفقوا بحرارة. ما نقدروش ننساو باللي هذه الكاس عندها طعم خاص، لأنها جات في وقت كان فيه رياض يتعرض لانتقادات لاذعة حتى مع المنتخب الوطني، وكأنه حلف باللي يرد في التيران.
الفوز بكأس النخبة هي أحسن إجابة، هي البرهان باللي المايسترو مازال عنده ما يمد، وباللي رجليه مازال فيهم السحر اللي يخلي الملاعب تهتز. هذه البطولة خلتنا نشوفوا رياض بابتسامة جديدة، ابتسامة المنتصر اللي جاز على حفر بزاف وطاح وناض، بصح في اللافان بقى هو الواقف. التتويج هذا هو تكريم لمسيرة طويلة بدأت من أحياء باريس الفقيرة ووصلت لقمة آسيا، مسيرة عنوانها الخدمة والنية، والجزائريين اليوم فخورين باللي ولدهم راهو يرفرف بالعلم في كل قارة يروح ليها. الإعلام العالمي عاود دار زوم على رياض، العناوين تبدلت من لماذا ذهب إلى كيف فعلها. التحليلات كامل أجمعت باللي محرز قدم نسخة استثنائية، وباللي وجوده في الدوري السعودي زاد من قيمة المسابقة عالميا. التتويج بكأس النخبة ماشي سهل، تتطلب نفس طويل وتركيز عالي، وهذا واش بينه رياض في كل دقيقة لعبها. السحر تاعو خلى حتى الخصوم يصفقوا عليه، لأنه المتعة اللي قدمها ما عندهاش حدود. الرياضي الحقيقي هو اللي يخلي أثر وين يروح، ومحرز خلى أثر كبير في قلوب الأهلاوية وفي تاريخ الكرة الآسيوية. الكاس هذه هي البداية برك لعهد جديد، وين المجد ما بقاش محصور غير في جهة واحدة من العالم. كان نشوفوا رياض وهو يرفع الكاس نتفكروا كامل التضحيات اللي دارهم، الغربة، الإصابات والظلم اللي تعرض ليه في بزاف فترات، بصح الرد كان دايما بالتتويجات. هذه هي العقلية اللي نحبوها في ولاد بلادنا، عقلية ما نستسلمش. الكاس هذه غالية بزاف لأنها تثبت باللي رياض محرز هو علامة مسجلة للنجاح. وين تروح تلقى محرز، تلقى الكؤوس، تلقى الفرحة وتلقى الفن. السحر الجزائري فرض نفسه في آسيا بطريقة خلت الجميع ينحني احتراما، واليوم رانا نحتفل ببطل حقيقي، بطل ما يعرفش المستحيل، وبطل خلى راية الجزائر عالية في أكبر المحافل الرياضية الدولية. المستقبل وش راهو مخبي الحروز؟ الأكيد هو أن الشهية تاعو انفتحت أكثر. هذه الكأس هي مجرد محطة، والطموح تاعو ما عندوش سقف. التحدي الجاي راح يكون أكبر، والضغط راح يزيد. بصح رياض تعود يعيش تحت الضغط، تعود يحول الانتقادات لطاقة تنفجر في التيران. الجماهير الجزائرية راهي تستنى فيه باش يكمل هذا التألق مع الخضر، وباش يرجع هذيك الروح القتالية للمنتخب، لأنه محرز المتوج هو محرز اللي يخوف كامل المنافسين. حكاية التتويج بآسيا هي درس لكل لاعب طموح، درس يقول باللي الخدمة والاحترافية هي اللي توصلك للقمة مهما كان الطريق طويل وصعيب. في الأخير يبقى رياض محرز ظاهرة فريدة من نوعها، لاعب قدر يجمع بين الموهبة الربانية والعمل الجاد. كأس النخبة الأمم آسيا هي جوهرة جديدة في التاج تاعو، وذكرى ما راحش تتمحى من ذاكرة عشاق الكرة. مبروك الرياض، مبروك للأهلي، ومبروك لينا حنا كجزائريين بهذا الفخر. السهرة اليوم طويلة، والاحتفالات بالبطل ما راحش تخلص، لأنه الساحر قرر باللي يكتب التاريخ بطريقته الخاصة، وباللي يخلي اسم الجزائر محفور في سجلات القارة الصفراء للأبد. هذه هي حكاية بطل، حكاية ساحر، وحكاية تتويج راح يبقى يحكيوا عليه للأجيال الجاية. رياض محرز، الملك الذي لا تغيب عنه شمس البطولات.